متى تكون أنت بخير؟ عندما تتوقف عن فكرة العيش من أجل إرضاء الآخرين، عندما تتوقف عن منح الفرص لمن لا يستحقونها، عندما لا تمنح آراء الآخرين بك بشكلك، بعملك، بعقلك، بأحلامك أكثر من حجمها، ولا تعتبرها حقائق ثابتة عنك. أنت بخير عندما تقرر أن راحتك هي أساس حياتك، فتستغني عن كل من يعكرها، شخصا كان أو مكان، وأن تتوقف عن القبول بأقل مما تستحق، معتقدا أنه ليس بالإمكان أفضل مما كان. أنت بخير عندما تقرر أنت أن تكون بخير مهما عصفت بك الحياة. اسند نفسك بنفسك، ففي الغالب لن يسندك أحد في هذا الزمان.